دلوقتي هنشوف مجموعة من الأسئلة اللي بعتت لي. أول سؤال بيقول لي the maximum frictional force between the tires of a car and the road is 0.5 the weight of the car. If the car negotiates its a curve of radius 10 meters so its velocity is. يعني هو بيقول لي عندي عربية والماكسيمم فريكشنال فورس ما بين الكار تايرز والرود 0.5 من الويت، وبيقول لي ان الكيرف لو انا تخيلت ان الكيرف بتاعي بتاع الراديوس بتاعه 10 متر وعايز الفيلوسيتي. بمنتهى البساطة ما دام انا بتكلم على عربية يبقى من حقي اقول ان الفريكشنال فورس في العربية act as centripetal force. وانس ان انا بقول انها act as centripetal force يبقى الرول بتاع الفريكشن فورس هو equivalent للرول بتاع السنتريبيتال فورس، يعني F friction هيبقى equivalent ل mv square over r. وفي نفس الوقت من الجيفن بيقول لي كده frictional force between the tires of a car and the road is 0.1 the weight، يعني كأنه بيقول لي بالظبط ان الفريكشن فورس equivalent 0.5 من الويت. لو عملت substitution للرول بقى بالجيفن يبقى الفريكشن mv square over r وال 0.5 اهي والويت mass times gravity. الماس دي طبعا هتروح مع الماس دي يبقى هنا عندي v square over r equivalent للجرافيتي. لو انا عايزه بمنتهى البساطه ال v square في سايد لوحده يبقى هقول ان ال v square equivalent ل 0.5 g times r، ولو عايزه ال v هاخد الروت بتاعت الفاليو دي 0.5 اهي. الجرافيتي عندي ب 10 والراديوس هو قايل ان هي ب 10، هيطلع الفاليو عندي 7 متر. السؤال الثاني بيقول لي if an aircraft exists a horizontal loop of radius 1 kilometer with a steady speed 900 km per hour وعايز ال ratio between the centripetal acceleration to the centripetal to the acceleration due to gravity. يعني كأنه بالظبط في الريكويرد بتاعي عايز ال centripetal acceleration divided gravity acceleration equivalent كام؟ عايز الريشيو نفسها. أول حاجة أشوف الجيفن الراديوس 1 times 10 power 3 متر، لأن أنا كله لازم هشتغل عليه باليونتس العادية، والفيلوسيتي هو مديها لي كيلومتر بر اور لازم اعمل لها كونفيرت يبقى تايمز 5 اوفر 18 عشان احولها تطلع الفاليو بتاعت الفي ب 250 متر بير سكند. السنتريبيتال اكسلريشن الرول بتاعها A equal V square over R، استخدم بقى V square يعني 250 باور 2 والراديوس عندي 10 باور 3، وما انساش طبعا اطلع الفاليو واحط جنبيها الميجرنج يونت هتطلع لي 26.5 متر بير سكند سكوير. لو انا بقى عايزه الريشيو ما بين السنتريبيتال اكسلريشن والجرافيتي اكسلريشن بمنتهى البساطه هقول يبقى السنتريبيتال اكسلريشن والجرافيتي اكسلريشن يعني 2.5 اوفر 10 تطلع لي 6.25، وما دام دي ريشيو لنفس الفيزيكال كوانتي يبقى لازم تكون without measuring units. هنا بقى في question ال 3i if another racing car has a greater mass and travels at the same speed around the same racetrack then the force will need to. ومنتهى البساطة هنا بيعمل relation ما بين الماس وما بين السنتريبيتال فورس. احنا عندنا اصلا الريليشن ما بين الماس والسنتريبيتال فورس دايركت ريليشن، يعني لو انا زودت الماس طبيعي جدا ان السنتريبيتال فورس تزيد، يبقى الانسر the force will need to increase. وفي الاي في اللي تحته على طول بيقول لي when the racing car goes faster the force will need to. انا عايزه ازودها goes faster يعني كاني بعمل ريليشن ما بين السنتريبيتال فورس وما بين الفي، والاثنين دايركت مع السكوير بتاعه الفي، يعني كل ما الفي زادت كل ما الفي سكوير تزيد كل ما الاف عندي تزيد، يبقى الانسر برضو هتبقى the force will need to increase. المسألة دي أنا حلها في الشيت وهقول بسرعة كده الأنسرز بتاعتها، أو ممكن أوقفها كده وأشرحها من مكان تاني.